جمعة يعني اكيد سمك، وبدون مبالغة هي هاي اطيب سمكة راح تجربونها. حتى اللي ما يحبون السمك يمكن راح يحبونها من وراء هاي الصلصة ويا التمن الاحمر. اليوم حعلمكم شلون نشويها بطريقة حيل سهلة وطيبة، بحيث اي احد راح ياكل من عندها راح يسألكم على طريقتها. عندي سمكة كيلوين غسلتها كلش زين ومسحتها بطماطة ورشة ملح ومجموعة خضار وخليتها بصينية الفرن. شوفوا، ندخلها للفرن ونشغل بس الجوة، حرارة 180 و40 دقيقة تقريبا. وبهالاثناء نحضر التمن الاحمر. سر من اسرار التمن الاحمر، المعجون لازم ينحمس. حمست بصل وفلفل بارد ومعجون ونزلت التمن المنقوع، غطيته بالمي وملحت وتركه يستوي. تقريبا بعد نص ساعة السمكة بدت تستوي عندي 3/4 الاستواء. تعالوا نحضر الصلصة الحمراء. ضفت خاشوقتين دبس رمان ونص خاشوقة معجون او كاتشب، شوية زيت الزيتون وبهارات شوي السمك، اذا ما عندكم ضيفوا بابريكا، شوية ملح وشوية لامندوزي، واخير شي عصرة ليمونة كاملة، ونخلطها كلش زين. وجهزت عندي الصلصة. ندهن الوجه بالصلصة، نرجعها للفرن تقريبا 5 دقائق او حسب حرارة الفرن لحد ما تتحمص. وعوافي.